ما اعرفش شكلها متمرنه، ليه؟ شكلي متمرنه على حاجه يعني. انتي سريعه، سرعتي عني ورحتي ودي دي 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 دي. انا لسه بفهم ده ايه وده ايه، انا مش فاهمه في حاجه، انا مش شكلي متمرنه. اه والله تمام يا فندم. هو الموضوع يعني انا عشان لسه صغيره فلسه يعني عندي طاقه يعني. يا طنط ممكن اعلق بس على حاجه؟ بس كلمه طنط طالعه منك بايخه يا طنط. حضرتك بتقولي بتمرنها على حاجه وحاجتها بتعملها بسرعه، انا بعمل حاجتي بسرعه علشان انا لسه صغيره وعندي طاقه، وعندي طاقه اروح بسرعه واجي بسرعه واعمل حاجتي كلها بسرعه. انما حضرتك يعني اكيد برضو السن مأثر عليكي. شايف في بيبرونات هنا؟ لا للاسف انا ما جبتهاش. يا النبي المره الجايه خلصنا خلصنا اول حلقه. خلاص هتبتدي تبكي معايا يا عيني، والله العظيم صعبه. انت على فكره صعبانه عليا، والله العظيم غلبانه. ربنا يشفي يا رب. بسرعه كبيره جدا يا جماعه، وعايز اقول لكم ان ريحه الاكل تحفه. هي دي الاكله، وسيبكم بقى من الحركات اللي هي عاملاها ديت. ربنا يعني ايه اهم حاجه يهدي النفوس. بعدين يا شيف عايزه اقول لك على حاجه، معلش يعني يا ريت بقى تفهم حبايبك ان الحاجات الجرين وريفر مفهوم ما تتحطش على القلي. يعني بعد ما تخلصي يا مدمزال تعلمي مني برضو يعني. انا زي نناه، مش هقول لك مامو، انا نناه، اعتبريني نناه. اوكي. لان انت عيني سونتوده خالص يا اختي حلوه، اختي جميله يا اختي. حضرتك طريقتك فالجر فالجر، مش فالجر، فالجر ده الفرنسي. خليها بقى شويه. كلامك تلياني؟ Thank انت you. شكلك والله ignorant، ولا فاهمه حاجه. اه مظبوط. ولا بتفهمي مزبوط. حاجه. مظبوط، دي حقيقه. وعيب عليك. مظبوط مظبوط عيب. انت جايه ناس دافعه فلوس وناس بتعمل برنامج، انت جايه تبوظي لهم البرنامج، انت هبله يا بنتي. طيب من فضلك حضرتك بتطولي. بس يعني بقى تطول. بس ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ده اسلوب. قلت لك ايه ده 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 ايه ايه ده ايه ده ايه ده يلا يا حيوانه بقى. ايه ده ايه ده ايه اللي حضرتك بتعمليه لك؟ يلا عشان انت عصبتيني. ايه ده انت؟ انا عايزه اقول لكم مجنونه. ايه انت بتعملي ده؟ نورمال. ايه ده؟ لا اله الا الله. ايه انت بتعملي ده؟ نرجع لكم برنامجنا. على اذنك على اذنك على اذنك. اوعى بقى انت عشان البنت الفرده دي. يا سلمي لحبيبتي ازاي تنيش برد بس يا حيوانه. لا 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 لا. يلا بنت انت شكلك كده جايه من ما اعرفش منين. ايه حصل بس ده مدام بالراحه. مش عايزه اقول بقى حته مش لطيفه. لا حضرتك طريقتك بلدي وفالجر موت. فالجر انت فالجر موت. انت فالجر يخرب بيت دماغك. لا الصراحه اديت لها صح يعني. ايه ده؟ اديت لها صح، اديت لها صح. اشكال غريبه. ايه ده حقيقي ده؟ ده من بره يعني. عارف حضرتك بقول لها اهلا. على فكره بقى انا هكمل المسابقه وهبقى موجوده. تعالي روحي على عينك. تعالي يا بنتي انت حتى إيه؟ حتى شواتير. تعالي تعالي يعني ايه شواتير؟ تعالي اكستنشن. تعالي يا حيوانه. لا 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 انا نفسك بقى. انت بتقول انجلش؟ انت ولا فاهمه حاجه اي حاجه.